مرحبا بنات، شلونكم؟ شايفين بخير تشوفون هذا الفيديو اليوم راح يكون انبوكسينج. اوكي، هو كان المفروض اسوي لكم انبوكسينج على شغلتين، البارحة اليوم وصلتني هاي البارحة هاي، بس ما صورت وفتحتها بالسناب شات. اذا انتم متابعيني بالسناب شات راح تشوفون شنو هي. هاي طيارة بس بدون جهاز تحكم، يعني هي طيارة على الحساسات وعلى هذني مالتها، كلش حلوة من تطير وتطفى، يعني جو حلو، يعني واحد يلعب بيها بأماكن مفتوحة، يعني مو غرف وبيها غراض هواية، بالبارك وبالحدائق واحد يقدر يلعب بيها بشكل كلش حلو. اوكي هسه هي تفتر لان اكو هواء قوي بالغرفة. خلينا نشغل لكم اياها. اوكي خلينا بس نحط لها شوية. اوكي هذا هو شكلها، وهي تطير، طبعا تطير بشكل كلش عالي، يعني تقدر توصل لارتفاعات قوية. فهسه خليني اوقفها. اوكي هي طيارة كلش حلوة، بس تحمست اني افتحها بشكل مو طبيعي. ما انتظرت لهاي العلبة، فقلت يلا راح افتحها على سناب شات وهاي افتحها على اليوتيوب. اذا متابعيني بالسناب شات راح تشوفوها من طيرناها، شكلها كلش حلو. اخذت 2. هسه راح نجي على هاي العلبة اليوم. اليوم راح نسوي لكم بوكسينج على هاي العلبة اللي هي شنو؟ هي مثل السلايم، بس سلايم يعني جبت كل الالوان والاشكال والاحجام وكله جبته بهاي العلبة. طبعا كلش حبيت الفكرة انه هي لما تجمد او لما ينشف يصير عبارة عن اسفنجة، يعني ملمسه وقوامه يصير اسفنجي، فكلش حبيت انه نقدر نسوي بيه مثلا بيوتي بلندر، وبعدين تصير اسفنجة لما تنشف. ما ادري، عندي افكار براسي كلش حلوة عن هذا السلايم، بس اول مرة خلينا نفتحه ونشوف شلون شكله وشلون. انا ما فتحته، يعني شوفوا هو ملزق الى حد الان. قلت ما راح اغلط نفس غلطتي بالفراشة او بهاي الطيارة. راح افتحه. اوكي فتحناه. اول شي جبت وياه هاي الاشياء اللي يمكن انه راح اسوي بيها الاشكال مالته. هاي الكتيب مال التعليمات، يعني منطينا شوية اشياء ممكن نسوي بيها، شلون نعجنه وشلون نسوي مربع. يعني شوفوا، اذا حابين اسوي لكم هاي الاشكال قولوا لي، لان جبنا 2 من هذا الباكيت او من هاي العلبة. خلينا نبدأ نفتح اي لون، مثلا اللون الاحمر. اوكي اوه ماي جاد، اول مره ازم سلايم بايدي وهو يجنن. اذا تقولي لي طين اصطناعي فهذا مو طين اصطناعي، يعني طين اصطناعي ما يسوي هيج. هذا سلايم بس كلش حلو ملمسه، يعني اعتقد انه هو احلى من السلايم الحقيقي. ما اعرف اذا كان يطلع صوت او لا، بس خلينا نجرب كل الالوان وبعدين ارجع لكم، لان كلش حبيته، بس كان كلش مايع من الحر وهسه صار زين. هذا الوردي اجت عيني عليه، شوفوا شلون شكله اول ما اطلعه من مالته هذا يصير كلش عرقان وهيك يعني، بس شوية عجنه يطي العرق والمي يلا مالته، وبعدين يرجع يصير سلايم حقيقي. كلش حبيته. هاي كل الالوان مالته. اتمنى يا رب ان شاء الله عجبكم الفيديو. لا تنسون تدعمون قناتي باحلى لايك، وهمينا تسووا لي سبسكرايب على قناتي. شكرا للمشاهدة، مع السلامة.